Okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحين حنا راح نسوي recap طبعا حق الليلة اللي طافت. كنت قاعد العب طبعا فوق غرفة الماكينة، غرفة الدراسة، غرفة الضيوف، السرداب. يعني كان الصراحة امس الموضوع كان شيق، يعني اني قاعد العب وكذي، بس تعرفون سالفة النار اللي خرعتني كذي، عورني بطني للأمانة. يعني ترى اللعبة تخوف. فاليوم الليلة الثالثة قاعدين نكمل على التوالي. قاعد انا اسجل، يعني بعد ما خلص التسجيل يعني اسجل 6 بارتات كذي، مدة الواحد 21 دقيقة، 22 دقيقة، 23 دقيقة، على حسب اللي تقدرون تقولونه. اخلص من عندهم واسوي لهم upload اليوتيوب، واحاول ارتبهم playlist، احطهم بال playlist، خليهم طبعا واحد واحد يبتدي بال playlist عشان تاخذون راحتكم لو تبي تتابعون، يعني متابعة مستمرة. Okay، الحين نزلنا بالمصعد وطحنا تحت مكان اعتقد chamber او سجون او dungeon، احنا نسميه مغارات او شيء، يسجنون فيه الاشرار. هذا الدم البارح، انا اسمع امس صياح ناس قاعد تبكي او شيء. هذا المصعد اللي خرب، قمت من المكان هذا. Okay، احاول اشوف الاسراج، للاسف كلها طابوق طايح، خرابيط، تمثال اسد، ما ادري كني سمعتهم بال part اللي طاف يقولون كولوسيوم. حلو، okay اقدر اسحب هذيل. ودي بعيد شوية عشان ابطل الباب. طبعا السالفة okay، هذا لازم اسحب الطابوق، وديها مكان ثاني. لا تصيح، لا تصيح، لا تصيح، خلني اركز، خلني اقط نعالي واركز. Okay، قرب الكرسي شوية. اليوم الجو رطوبة. رقم 2، قط الطابوق الصوب الثاني. عاد طيري، عاد خصيري، لا تصيح، لا تصيح، طول بالك. بس ثانية واحدة الحين برد لكم. Okay، سامحوني تأخرت شوية، لأني كليت حبة زنتك حق المعدة، تعرفون ما أحب أثقل بالأكل. لا تبكي، الله يرحم أمك، لا تبكي. Okay، وخرت الطابوقة. ما أدري، ما أقدر أوخرها هذه الطابوقة. شنو هذا؟ في أحد هني؟ Okay، فتحت الباب. أنا أسمع صوت واحد. اسمع صوت واحد قاعد يخرفش، كأنه قاعد يحفر كذي، يعني مثل الصوت اللي كذي. خلني اشيك على الشموع، عندي 4 شموع، بحاول انور المكان هذا عشان اعرف دربي. الليت. والله اني اسمع صوته. نسيت رقم 1 اللي يركض، بس انا لازم اوخر الباب هذا. اوكي، في احد هني؟ ما دام ما احب كذي الصوت هذا، انا ما احبه. Cell area 1. اوكي، بالاحرف الرومانية. على طاري لغز البارح، والله العظيم ما ودي اتجرأ ادش داخل. شوف، ما مت الا موتة وحدة يعني باللعبة كلها، اللي هو ضد الوحش الفيزيبل خفي. ما والله ما ادري، مرتبك. لا لا لا، خليني انور المكان اللي هني عشان ما في شلة. ما احب كذي. دم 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 دم. الصوت راح. والله كنت متوقع في شيء. كنت متوقع انه في شيء. تكفى اوقف، اوقف عشان خاطري. كنت متوقع انه في شيء. في احد هني داخل؟ في وحش، في وحش، في وحش. والله شوف، ترى الصراحة أنا خايف الحين. شيك، نسيت ما عندي شيء، بس تعال أنا عندي. اوكي، انا عندي مخزون زيت. اوكي، احاول ادور بين الذبان. شو انا ببطل الباب. صدقني في واحد داخل هني. لا تصيح لا تصيح، والله تعور قلبي انت وصياحك. والله انا اسمع الصوت الخرفشه هذه التحفر وال أوه! انا كنت متوقع انه في وحش. Okay شكله راح. Okay انا انطره، شوف انا عندي استراتيجية انطره لين يروح. الاصوات هذه انا ما احبها. Okay انا بروح للزنزانة قدام باخذ الزيت هذا. عبالي صوت وحش. لا خلنا نشوف ال memo شو يقول لي. No memory available. Where is she? Where did she go? No, I won't tell. I'll never tell you. You're just making things worse. Look, this is no place for a young girl all by herself. She could be hurt or worse. There's no telling what horrors await down there. اعتقد اني قاعد اجمع memory. No memo available. Okay هني المهام انك تعرف اللي عليك وتروح اللي عليك. شنو هذا؟ Pick up a chopper. أنا ترى مرتبك الحين. Okay شوف بجرب something else are needed. يمكن يبي مطرقة أو شيء. Someone's coming. Someone is coming. Okay. ما تسكت يا فار الزق. Okay. Fuel نص. But Mother, I don't want to leave without you. Hurry, child. You must go. Find Gabriel, the Outrider, and tell him to alert the king's men. No, you come too. Please, we don't have time to make the hole any wider. But Someone is coming. Hurry! I'll cover the hole with the bed. Everything will be fine. I promise. Okay، اعتقد ان في حفرة تحت ال لا لا، الله يرحم امك. Okay. Okay، في حفرة. بس ان البنت انحاشت من الحفرة يمكن. لا تصيح، لا تصيح، لا تصيح، تكفى اسكت. خذ الأغراض، اطلع من المكان بسرعة. ما أدري شنو بعد. بروح المكان هذا خلاص. Something is wrong. Oh, so wrong. ما ادري مؤشر الماوس وينه. انا ما اشوف مؤشر الماوس. ليش مو راضي يخليني؟ Okay. لا، بتشيك على ال option. المؤشر الماوس. Input mouse sense، smooth mouse sound game، show across here. Okay. Focus simple. Okay. بجرب. حلو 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 حلو. في طلعت لي النقطة الحين. بس خليني اشيل هذا، احط ال default احسن. Language English. وين راح الوحش؟ هذا اللي خايف من عنده. لا تصيح، لا تصيح. انا ما يقهرني الا اللي يصيح. ادري انك تتألم، ادري انك تبكي. والله العظيم انه ما ادري، اكسر الباب، اسوي سالفه. لا برد لكم بعد شوي. ها.